معودة، هسه انت جبت حماتك، هسه اجيبيك. خل شوف هذا يجيب دكتور حمزة، مو خوش دكتور. امشي. قابل انا راح اتزوجه. يا معودة، مو خوش دكتور، شوفي اسمه حرفين. يا معود، انا راح اتزوجه. اخ بطني. ايش بيك؟ ايش بيك؟ آخ آخ آخ. سعدية، قابل جديد عليك، انت عندك 9 جهال يا معودة. صديق كذي هذا يعصيك. ما اريد هاي الخلطة، ما اريد هذا. لا تضربين ابني يا معودة، هذا يشيل كبرتي. ها يا معودة، شبيك؟ هسه قمت تطلقين، قبل كتلت روحك علي حتى تزوجتيني. يا معود، دكتورنا. شنو هذا الصاير؟ يا معود، هاي تطلق عندنا، شوفها تيجي تجي، شوفها. هو انا الدكتور؟ اي. هم مداني. لا تضربين ابني يا معودة، لا هم مداني. وش هم مداني. ليش لا تضربين ابني، لا تضربين. هم مداني. شغله يا معودة، وكني هذا ليوقع يا معود. يلا حبيبتي، لا لا تضربي، لا تضربي حبيبتي، لا لا حبيبتي، لا تضربي، لا تضربي، طبي ساعتي يا معود، مرتي جو، خلي طبي. إيه، ما يصير، ما يصير، خلي جايب المرة. زين زين، اوقف، ولد بنيه بيها. انا ايش مدريني، ايش مدريني، اطلع. ها دكتور بشر. دنفيس، طيب. دنفيس؟ وين؟ ها ها، هذا دنفيس. دنفيس؟ شيني؟ شو يسوي بيه الدنفيس؟ قابل يأسس بيه كهرباء؟ والله ما ادري. ها دكتور بشرني. شو بشك يا معود؟ بعد نعطيني سكينة. سكينة؟ ايه. وين هاك سكينة؟ معود فضها. سكينة، هذا ايش عنده؟ ذبح دجاج، لك هي مرتي تجيب، الله اكبر. سعدية، باشا ما جبتي؟ نعلى على والديك بنت القواد، اليوم اطلقك بس تجيبي. طيب كي عشا، طيب كي عشا. شو سويتي عشان تفتح لك محرك ما تراجع؟ يا معود، هاك هاك، روح، ها حتى المرأة، لا الفرخ ولا المرأة اليوم. طيني دن هذا كلابتين. شو يسوي الكلابتين يا معود؟ ادم راسه، طيني انا لازم. ادم راسه. ها دكتور حمزة، هذا جايب ما صار يوم تجيب هاي المرة. اي مبروك مبروك، فتحت الصندوق، راح اجيب مرتك. شنو؟ هذا جيب مرتك، ها فتحت الصندوق. يا معود، استنى. يلا يلا يلا. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم اخوكم محمد النجف، التحشيش عراقي كوميدي. شنو هاي؟ كوميدي وانت شباب، اذا عجبكم هذا الفيديو اعملوا لايك. شباب، نبقى نعاني من شغله واحدة، اشتراكات ماكو بالقناة، واذا اكو تفاعل قوي يوصلكم كل ما هو جديد. شو يسوون؟ اعملوا لايك على قناة محمد النجف. الله، دكتورنا ويانا اليوم ممثل جديد، حرمتنا. هذا شو اسمه؟ شو اسمه؟ غسان الربيع. غسان الربيع، وياكم حمزة الساعدي ومحمد النجف. شباب، لا تنسون الاشتراك بالقناة. تحياتي لاخوي احمد الحنين. دكتور حمزة هذا يجيب المرمى. مبروك مبروك، فتحت الصندوق. ها دكتور بشرني. شبك. سعدية معودة، على كيفك يا سعدية، قابل جديد عليك. انت قابل الجديد عليك، عندك 9 جهال، هذا يعصيك يا معودة. ما اريد هاي الخلطة. من عذابي دمي يفور على كيفك، على كيفك يا دكتور، على كيفك، على كيفك يا دكتور، على كيفك. من عذابي دمي يفور على كيفك. ضيمي وبهمي بالنصايبني، ضيمي وبهمي بالنصايبني، على كيفك يا دكتور، على كيفك، على كيفك. كيفك يا دكتور، على كيفك، على كيفك، على كيفك يا دكتور، على كيفك، على كيفك. انا.